السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد ولعلكم بخير. الفيديو ده أنا عامله مخصوص للناس المبتدئة أو الناس اللي عندها ألمونيا زي كده مستعملة أو بقالها كتير مركونة عندهم أو عايزين يغيروا النوع اللي موجود في الداخل. يعني في بيبقى زي بقايا زيت كده من الداخل جوه، وفي نفس الوقت في ريحة في الألمونيا، فعايزين نطير الريحة اللي موجودة بأقل الإمكانيات وفي نفس الوقت بطريقة مضمونة وتكون تحافظ على الألمونيا من الداخل. طبعا أنا استخدمت الخل واستخدمت معجون السنان، ومعجون السنان بيكحت الألمونيا، فنصيحة محدش يستخدم معجون السنان، واستخدمت المية بس. استخدمت الطرق كلها علشان اوصل لافضل نتيجة، بس المرة دي احنا هنستخدم طريقة كويسة جدا علشان نتخلص من الريحة بكل سهولة. طيب ايه المكونات بتاعتنا؟ اول حاجة مية ببريل زي كده، وهنجيب كحول، وهنجيب كنكة زي كده هنحط فيها شاي ومية، وهنعمل شاي منه فيه. يعني هنخلي الشاي والمية مع بعض وهنغليهم على النار بحيث ان احنا ناخد الشاي مع الميه علشان نغسل اثر الزيت اللي من الداخل. طيب خلينا نعمل الطريقه عملي بحيث ان احنا نختصر الموضوع علشان وقت الفيديو، وفي نفس الوقت علشان تعرف ازاي تغسل الالمونيا بتاعتك. اول حاجه هنجيب الميه والشاي وبعد كده نحطهم على النار لحد ما يغلوا، وهنصب الشاي جوه الالمونيا. طبعا لو احنا عندنا عدد كبير من الالمونيا هتعمل نفس الفكره، بس هتنقل شاي من الالمونيا دي للالمونيا دي، بعد كده الالمونيا اللي بعدها، بعد كده الالمونيا اللي بعدها، وهكذا. بس خلينا دلوقتي علشان الموضوع يبقى بسيط وسهل انا هعمله على ألمونيتين بس. هنجيب الشاي وهنغليه على النار، بعد كده هنصب الشاي جوه الألمونيا. الشاي هيكون سخن، هيفضل ان احنا ما نمسكش الألمونيا بايدينا لانها هتكون سخنه جدا، فيفضل ان احنا نمسكها بفوطه زي كده، تمام، علشان نحافظ على ايدينا. وهنجيب الغطا بتاعنا زي كده وهنقفل الألمونيا بتاعتنا كده، فهنخلي الغطا ما يكونش مقفول للاخر بحيث ان احنا نعرف نفتحها بعد كده. وهنجيب الغطا بتاعنا وهنقفله، ولكن برضو قفله بسيطه جدا. طبعا الألمونيا هتكون سخنه جدا من هنا، فهنضطر ان احنا نمسكها بفوطه، وهنغطي الغطا بالفوطه كده بحيث ان احنا لما نيجي نرج الألمونيا ونيجي نفتح الشاي هيفور جوه فممكن يضرب. فاحنا هنخلي الموضوع بسيط وهنرج الألمونيا كده بالطريقه دي كده اهو، فرقع دلوقتي زي كأنه فار. بعد كده هنفتح الألمونيا بتاعتنا، تمام. بعد كده هنلاقي العبوة من الداخل بقت عبارة عن شاي. طبعا الشاي المغلي سحب الزيت من الألمونيا، تمام. بعد ما خلصنا الشاي بتاعنا هنغسل الألمونيا بتاعتنا بمية. انا كده غسلت الألمونيا بتاعتي بمية بنفس الطريقة دي، فالزيت اللي كان متراكم جوه الألمونيا ما بقاش موجود اساسا بسبب الشاي المغلي، سحبناه. طيب احنا شلنا الريحة ولكن مش بنسبة 100%، يعني نقول مثلا 40% الريحة اللي موجودة خفت بسبب الشاي. دلوقتي احنا هنستخدم الصابون السائل او البريل مع المية. هناخد البريل وهندلقه، ولكن حبة صغيرين، يعني شوية صغيرين. الشاي بعد ما كان هنا هننقله في الألمونيا هنا وهنعمل نفس الطريقة بالظبط، ولكن دلوقتي احنا في مرحلة الصابون. انا حبيت بس اختصر الفيديو علشان ما يكونش طويل وعلشان الطريقة توصل لكل الناس. هنجيب برضو نفس الغطاء اللي احنا غسلنا بيه الشاي وهنقفل العبوة بتاعتنا، ولكن برضو مش هنقفلها للاخر علشان ما تقفلش خالص وتقفش وتبقى صعب ان احنا نطلعها. هنقفل الغطاء بتاعنا برضو قفلة بسيطة، مش قفلة يعني. وبعد كده هنعمل نفس الفكرة، هنغطي الألمونيا من فوق وتحت كده، وبعد كده هنرج. بعد ما خلصنا رج هنفتح الألمونيا كده، بعد كده هتبقى مرغية من جوه زي كده. هنجيب الألمونيا التانية وهننقل فيها بعد طبعا ما غسلناها بالشاي بنفس الطريقة اللي غسلنا بيها هنا. يعني نقلنا الشاي من هنا حطيناه هنا ورجناه، وبعد كده غسلناها مية، فهنفترض ان احنا خلاص حطينا الشاي وغسلناه. هنصب الصابون كده، وبنفس الطريقة هنقفل الغطا كده، وهنقفل الألمونيا بتاعتنا كده، وبعد كده هنقفل على الألمونيا وهنرج بحيث ان احنا نعمل نفس الفكرة بالظبط هنا. يعني هنا تكون اتغسلت بنفس الطريقة، تمام. انا كده خلصت الألمونيا وغسلتها وبنسبة 70% ما بقاش فيه ريحة داخلية ولا فيه زيت. يعني الألمونيا من جوه مش مزيتة زي الاول. الزيت تخلصنا منه بالشاي المغلي، بعد كده الصابون
حطيناه ورجيناه وبعد كده ما بقاش في ريحه بنسبه 70%. طيب عايزين نكمل بقى ال100%. طيب خلينا دلوقتي نتخلص من الريحه بشكل تام، وفي نفس الوقت ننشف الالومنيا من الداخل علشان ما نصبش عليها زيت والزيت يفصل بالميه، لان احنا غسلينها ميه. فدلوقتي ان احنا هنستخدم الكحول بتاعنا بالطريقه دي. وبرضو نفس الفكرة، هناخد الألمونيا، عدد الألمونيا عندنا 20 30 50 ألمونيا 100 ألمونيا، هنقعد ننقل كل واحدة هنغسلها في اللي بعدها. يعني نغسل دي بالشاي نصبها هنا، بعد كده اللي بعدها، بعد كده اللي بعدها. خلاص تممنا عليهم كلهم بالشاي، نبدأ خلاص مرحلة الشاي نغسل بمية، بعد كده نغسل بمية صابون دي، بعد كده ننقل اللي احنا غسلناه هنا وبعد كده هنا عشان نوفر، يعني ما نخلصش اصلا كمية الصابون اللي عندنا ولا الكحول اللي عندنا. بعد برضو ما نخلص الصابون ونخش بقى مرحلة الكحول، نفس الفكرة هنغسل بالكحول ونقعد ننقل من ألمونيا لألمونيا. خلينا دلوقتي نغسل بالألمونيا الغسيل النهائي. هنقفل برضو ونسيب فتحة في الألمونيا بالطريقة دي. انا بس بحط هنا الفوطة علشان ما بهدلش الدنيا، لان وارد تسرب من هنا يعني بس. وبعد كده هنفتح الغطا، وبعد كده هنفتح الألمونيا بتاعتنا، وبعد كده هنفضي الكحول اللي احنا عاملينه، بعد كده هنفضي الألمونيا اللي احنا عملناها وخلاص تمام في الألمونيا اللي بعدها. طيب بكده احنا خلصنا اول ألمونيا. حتى هنيجي نشم الريحة، هنلاحظ ان الريحة بقت عبارة عن كحول قوي جدا. ولو انت هتغسل بميثانول يفضل ان انت تلبس جلافز زي كده، يكون كيس تلبسه في ايدك علشان تحافظ على ايديك، لانه هينشف ايدك بسرعة. وفي نفس الوقت حاول ما تشمش الألمونيا بقوة وانت حاطط الكحول الميثانول علشان ما يتعبكش. طبعا احنا لو غسلنا بالميثانول هنغسله من باب النظافة، يعني من باب ان هو كحول كمنظف، مش كان احنا نهدر كحول ايثانول طبي. فاحنا هنغسل بميثانول فقط، او هنغسل بايثانول، دي حاجه ترجع لك يعني مفيش اي مشاكل، ولكن ما نشمش بقوه بعد ما نخلص. خلاص احنا خلصنا. هنعمل ايه؟ هنقلب الألمونيا بتاعتنا بالشكل ده ونفضل سايبينها مقلوبه. طبعا انت هتعمل 1 و2 و3 و4 وهتقلبهم بالشكل ده لحد ما تصفي الكحول، وبعد كده هتسيبها مفتوحه بالشكل ده مثلا قيمة نص ساعة ساعة، وهترجع تشمها هتلاقي ان مفيش ريحة بنسبة كبيرة جدا. طيب احنا خلصنا الألمونيا. بالنسبة للغطا وبالنسبة للقطعة اللي بتكون في الألمونيا، هنجيب اي حاجة ونحط فيها كحول ونرميها فيها كده، وهنجيب الغطا ونرميه فيه كده، بحيث ان احنا نسيبهم كده شوية. يعني برضو هنجيب قطعة الجلد كده ونرمي الغطا كده وهنصب كحول فيها. يعني انا جايب بس كوبايه صغيره بحيث ان انا اوريكم، ولكن انت لو عندك حاجه بقى اكبر، حاجه بلاستيك اصغر، انت حر يعني، دي بتاعتك انت. مش هنحتاج بقى فيها الصابون، احنا هنعملها بالكحول بس. هنغسل ده الغطا والجلده اللي تحتيها اللي بتكون تحت الغطا بالكحول زي كده، نفضل نقعينه كده. بعد كده نبدا نطلعه وننشفه ونسيبه ينشف ونصفيه بقى باي طريقه، والموضوع هيبقى بسيط. اهم شيء عندنا ان احنا تخلصنا من الريحه اللي موجوده في الجلده وتخلصنا من الريحه اللي موجوده في الألمونيا. طيب خلاص كده يعني احنا ضمننا ان الريحه راحت. لا، علشان نضمن بقى تماما الريحه راحت، هنجيب الزيت من اللي احنا هنصبه فيها. يعني مثلا انا كان هنا في انفيكتوس، فعايز احط دافيدوف شامبيون مثلا، فعلشان احط دافيدوف شامبيون واتاكد ان تمام مفيش حاجه، هجيب دافيدوف شامبيون كزيت وهبدا ان انا انقط او اصب شويه زيت بساط جدا، حوالي ملي ونص كده. وبعد كده هقفل، وبعد كده هجيب الكاوتشه بتاعه الألمونيا اللي هي بتبقى تحت الغطا، وهقفل خالص بقى تماما، وهقلب دي كده، هقلبها. هحاول ان انا اقلب الزيت من الداخل بحيث ان هو ده طبعا بعد ما الكحول ينشف تماما وما يبقاش فيه اثر كحول. يعني الكحول وظيفته ان احنا هنتمم عملية الغسيل، وفي نفس الوقت هننشف المية اللي باقية في الألمونيا. وهنصب ملي او ملي ونص زيت من اللي احنا هنستخدمه او هنصبه. يعني زي ما انا قلت مثلا كان في نوع وهنحط النوع التاني، فالنوع اللي احنا هنحط منه ملي او 2 ملي، بحيث ان احنا نبقى ضامنين ان الدنيا تمام. خلاص هنفتح الألمونيا بتاعتنا، هنلاقي الريحة من الداخل بقت هي ريحة الزيت اللي احنا هنستخدمه في المرة اللي بعد كده. حاجة أخيرة حابب ان انا اتكلم فيها خاصة بالألمونيا
قبل ما تغسل الالومنيا من الداخل اتاكد ان الالومنيا من جوه صافيه تماما او لونها زي كده من الداخل، ما يكونش فيه صدى او ما يكونش فيه نقط سودا علشان ما بوظلكش الزيت بعد كده، او يكون مثلا اكسده حصلت او تفاعل، او انت اشتريت مثلا الومنيا بايظه من الداخل. فتاكد قبل ما تعمل اي شيء علشان ما تهدرش وقت ومجهود. بايظه ارميها، سليمه هتغسلها بس كده. طيب بالنسبه للازازه بتاعه التعتيق اللي عامله زي كده، طبعا دي 300 مللي، في منها 500 مللي اللي هي نص، وفي منها اللتر. فانا جبت دي علشان بس هيكون الموضوع بسيط. دي مش هتحتاج ميه بشاي لان طبعا جوه مش هيكون زيت خام، هيكون زيت مكسور بكحول، فالموضوع هيكون بسيط جدا وسهل جدا. احنا عايزين بس نتخلص من الرائحه اللي جوه، وفي نفس الوقت نضمن ان احنا لما هنصب فيها حاجه تاني هيكون استخدامنا ليها مظبوط. فاحنا هنفك الغطا وهنصب صابون فيها وهنرجه، بعد كده نغسل بميه، بعد كده ننشف بكحول، بعد كده نسيبها تنشف. وبعد ما تنشف من الداخل مش هيكون في اي اثر تماما للكحول من جوه، نقدر ان احنا ننقل فيها النوع الجديد ونستخدمه. اتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو. لو عندك اي سؤال او اي استفسار بخصوص الموضوع بتاع غسيل الالومنيا، او واجهتك مشكله او حاسس ان انت في حاجه عطلت فيها، تقدر تسيبها لي في الكومنتات وان شاء الله انا هرد عليك. واتمنى تكونوا بخير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.